توم. بصل. فريز. يلا. رمان. برتقان. خيار. مانجو. مانجو هلاقي مو بندورة مانجو. كرز. تفاح. يا تفاحة. هي ما هي تفاحة؟ لكن انجاصة ما بتصير. انجاص. الجوز دي ليش عم تاخذي منه؟ جيب انا ليه عم اشتري هيك؟ بصل. لك وين بصل؟ جيب انا ما بصير. كوسة. بسكتك. لا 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 لا، بيد نانو. جيب انا ما بصير، انت تقولي بايد نانو ولا غير ايد نانو؟ اللي عنده أكثر رح يربح.